بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم سلامة قيالة، ودي قناة أنام البشرية لتعليم الستائر والمفروشات. تحياتي الحارة لكل متابعي القناة، وكالعادة ده فيديو شرح ضمن سلسلة شروحات قناة أنام البشرية. شرحنا في اللقاءين السابقين كيفية خياطة شاشة الأنتريه أو المجلس العربي، وأيضا تعرضنا لشرح خياطة المدفع بطريقة مختلفة وسهلة جدا. طبعا بدعوكم لمشاهدة الفيديوهين السابقين، وسأترك لكم الروابط أسفل الفيديو في صندوق الوصف وفي خانة التعليقات في التعليق الأول. والنهاردة إن شاء الله سأقوم بشرح كيفية عمل ستارة من MDF. هيكون الشرح على جزئين، وده طبعا الجزء الأول، والجزئين أهم من بعض. يعني لو حابب تستفيد ركز في الجزء ده لأنه مهم جدا عشان تعرف أساسيات تقسيم MDF. وكمان شرحنا قبل كده كيفية تقسيم MDF، كان شرح مميز جدا. لو حابب تطلع عليه سأترك لك رابط الفيديو السابق في صندوق الوصف وفي خانة التعليقات في التعليق الأول. ده موضوع شرح اليوم، ده المدير اللي معانا، ده موضوع شرح اليوم. إن شاء الله هنقوم بتنفيذه. أول حاجة هنقوم بعملها هو الجزء ده هيبقى خاص بتقسيم MDF اللي هو لوح خشب، لوح يعني نوع من أنواع الخشب. MDF اللوح اللي معانا النهاردة التخانة بتاعته 8 مللي. قياس لوح MDF بيكون 122 سنتي في 2 متر و44 سنتي. طبعا هنقوم بتنصيف لوح MDF من المنتصف، هيبقى معايا 60 سنتي، لأن ده يعني أقصى سقوط ممكن نعمله في ستارة MDF. وكمان هو السقوط المناسب للموديل اللي معانا النهارده، لان احنا طبعا بننقل موديل، بنعمل موديل من صورة، فبالتالي هو ده السقوط المناسب معايا اللي هيناسب الرسمة بتاعه النهارده. ودلوقتي هنقوم بقص لوح MDF نصين. كل نص هيساوي معايا 60 سنتي في 2 متر و40 سنتي، او 2 متر 44 زي طول اللوح بالظبط. ودلوقتي هقوم بعمل خطوط عرضية. الخطوط العرضية ديت او الخطوط الافقية ديت سبق وشرحتها في فيديو سابق بالتفصيل الممل. لو حابب ترجع للفيديو زي ما قلت لك هسيب لك رابط الفيديو اسفل الفيديو اللي احنا بنصوره حالا وفي خانة التعليقات في التعليق الاول. طبعا الخطوط ديت مهمة جدا، ده مهمة جدا بالنسبة للMDF، لان احنا معانا منخفضات ومرتفعات وانصاف دوائر، فبالتالي لابد ان انا اعمل دليل دقيق جدا علشان امشي عليه. الخط اللي انا بعمله ده منتصف الستارة بالظبط، يعني معانا الستارة 4 متر، ده منتصف الستارة بالظبط. بعد كده بعمل خطوط رأسية، ودي طبعا برضو هتعرف أهميتها لو اطلعت على الفيديو السابق اللي هو كيفية تقسيم MDF. طبعا يعني مش من الذوق ان انا يعني اشرح حاجة شرحها قبل كده فيها تضييع وقت ليا وكمان تضييع وقت لحضرتك، فبالتالي لو حابب تطلع على الفيديو في تفصيل كامل اطلع عليه ان شاء الله. هسيب لك رابط الفيديو في صندوق الوصف وهسيبه لك في خانة التعليق الأول. الدايرة ديت ده منتصف الستارة بتاعي بالظبط. هنبدأ نعمل دلوقتي الدورانات بتاعتنا. الباكية اللي في منتصف الستارة بالظبط زي ما حضراتكم شايفين هي الأولانية اللي احنا عملناها دي على شكل نصف دايرة، وده طبعا الدايرة التانية مش نصف دايرة على شكل ربع دايرة.
هو باختصار يعني انت لو شفت الفيديو بتاع تقسيم الام دي اف، لو حابب يعني تعرف القواعد بالظبط، قواعد يعني دقيقة وعلمية، اطلع على الفيديو اللي انا هسيبه لك في صندوق الوصف، طريقة تقسيم الام دي اف. الخطوط ديت لو احنا اشتغلنا عشوائي من غير الخطوط ديت بتطلع الرسمة، اكيد بتطلع الرسمة مش مظبوطة، وكمان بتغلب كمان. لكن الخطوط الافقية والخطوط الرأسية اللي انا بقوم بعملها دلوقتي بتسهل عليا كتير جدا، تسهل عليا وقت، تسهل عليا بتساعدني في عمل فينش ممتاز. يعني هي الاساس، وكمان بنستخدمها كمان في تقسيم الفنهاوزن، او تقسيم الورق المقوى. طبعا بعد ما عملنا الرسمة بتاعتنا على نص الستارة، احنا معانا 7 باكيات في الستارة، عملنا 4، فاضل معانا 3. ودلوقتي بكل سهولة هجيب دي طبعا أنامل بشرية سلامة قيالة، خط وحش طبعا. المهم هنجيب الجزء الثاني اللي احنا قصيناه من لوح الام دي اف، ونحطه تحت، ونحط الجزء اللي احنا قصيناه فوق، ونبدأ نعلم باقي الباكيات. انا معايا 3 باكيات ناقصين، هبدأ اعلمهم بالشكل اللي حضراتكم شايفين. هو المفروض ان انا اشتغل على نص الستارة بالظبط، يعني معايا 7 باكيات اعمل 3 باكيات ونص، ولكن انا حبيت استفيد من قطعة الام دي اف عشان ما اهدرش، فبالتالي انا عملت 4 باكيات، ودلوقتي بعمل 3 باكيات. كده الوصلة بتاعتي مش هتبقى في المنتصف، ودي القطعة الزيادة اللي ممكن استغلها في اي حاجة تانية. ودلوقتي طبعا بستخدم منشار الاركت في قص العلامات اللي اخدتها والرسمة اللي قمنا بعملها. متنسيوش يا جماعة ان ده الجزء الاول. الجزء الثاني ان شاء الله في خلال ايام هقوم بتنزيله، وهيكون ان شاء الله كمالة للستارة. يعني ان شاء الله هنكمل الستارة في الجزء القادم ان شاء الله، هيكون تنجيد وفينش. طبعا التنجيد زي ما انتم شفتوه في الموديل، في صورة الموديل، التنجيد اكتر من لون. طبعا هنعمله بالتفصيل ان شاء الله مع بعض. ودي القطعتين هقوم بوصلهم في بعض بكل سهولة. اجيب قطعة ام دي اف حوالي 5-6 سنتي، واثبتها في الخلف بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها بواسطة الدباسة. وطبعا الدبوس اللي انا بستخدمه يكون نافذ، يعني يكون طويل، يعني اقل حاجة 13 مللي، وده فعلا اللي انا استخدمته، اللي هو الدبوس 13 مللي. طبعا الناس اللي بتسأل على الدباسة اللي ما عندهاش اي فكرة عن الدباسة، الدباسة دي يا جماعة بتشتغل على كمبروسر ضغط هواء، والكمبروسر ده طبعا غالي. في دباسة يدوي ممكن تستخدمها بحوالي 180 جنيه. السؤال ده اتسألني كتير في التعليقات. ودي طبعا البلتكانة بتاعتي اللي هقوم بتثبيت الام دي اف عليها. وطبعا شرحنا قبل كده برضه كيفية تجهيز البلتكانة من الالف للياء، برضه هسيب لكم رابط الفيديو بتاع تجهيز البلتكانة اسفل الفيديو، او في صندوق الوصف، او في خانة التعليقات في التعليق الاول. طبعا لما نيجي نثبت الام دي اف على البلتكانة، لابد ان احنا نبدأ من الزاوية بالظبط عشان تظبط معايا زي ما وضح امام حضراتكم. وده الشكل اللي احنا وصلنا له. طبعا ادي 1 2 3 4 دي 5 6 7 باكيات، 7 باكيات طبعا متقسمين على مسافات متساوية. ده الشكل النهائي لتقسيم الام دي اف، وليس الشكل النهائي لتشطيب الموديل. ان شاء الله تزوروني في الفيديو القادم بإذن الله وكمالة الموديل.
دعواتكم بالتوفيق. كان معكم سلامة قيالة، دمتم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.